تعرف انه تكنولوجيا الهجين من لكزس مصممة حتى تنطيك اداء قوي واستجابة سريعة؟ ليش؟ لانها تدمج بين عزم الكهرباء الفوري وقوة محرك البنزين حتى تحصل على تسارع سلس وتحكم دقيق. والثقة بالسياقة بسيارات مثل يالك 700 الهايبريد اللي توصل قوتها ل 457 حصان و790 من عزم الدوران، يعني كفاءة وقوة بنفس المستوى. تابعونا لمعرفة تفاصيل أكثر عن سيارات لكزس الهجينة.